Bonjour à tous, est-ce que vous allez bien? اليوم غادي نشوفوا exemple de calcul de la fonction de transfert d'un filtre actif passe bas. Exemple 1. هذه هي الشيمة ديالنا R1 R2 سي في دونطري في سورتي بليس، وهنا الموا والبليس غادي يعني شان لا ماس. اذا قبل ما نديرو هادشي غادي نذكرو بواحد التيوريم ديال ديفيزيو دو طونسيون. دابا باغ اكزومبل كيكون عندنا واحد طونسيون هنايا V1 افيك ريجيستونس R1، كيكون عندنا واحد طونسيون اخر اللي هو كيكون هنا باغ اكزومبل V2، وهنا R2. ماشي بالضرورة تكون R لتحت ولا الفوق، بحال دونك الا بغينا الطونسيون اللي كاين هنا نسميوه مثلا في شنو كيساوي V1 على R1 بلس V2 sur R2 V2 sur R2 divisé par 1 sur R1 plus 1 sur R2. ميهمش R تكون الفوق ولا لتحت ولا V يكون الفوق ولا لتحت، المهم هي التيوري مطبقها كما هي. مزيان، دابا غادي نحاولو نطبقو هادشي على هاد الشيما اللي عندنا باش نجبدو لي فونكسيون دو ترانسفير. هاد R1 هادي هي هاد R1، في دونطري هي هاد V1 باينة ياك، وهنا هو في موا هو بلاصة هاد في هذا اللي غادي نديرو ليه لو كالكيل. هاد R2 باراليل زي سي هي بوحدها كتمثل R2، عاد غنقيسو في سورتي اللي هو V2. متفقين؟ من هادشي يكون واضح. اذا غادي ننتقلو لاش غادي نديرو في موا ايكال اكوا، في موا هو اللي كاين هنا ديال لامبليفيكاتور، في موا ايكال في d'entrée sur R1 très bien plus V sortie sur R2 plus عفوا parallèle ZC لأنهم توازي divisé par 1 sur R1 plus 1 sur R2 parallèle ZC. كتعرفوا بلي ان زد سي شنو كيساوي زد سي 1 sur جي سي اوميغا، جي سي اوميغا. متفقين؟ مزيان، كتساوي في بلس، كتعرفوا بلي ان في بلس كتساوي في موا كتساوي شنو؟ زيرو. علاش كتساوي زيرو؟ لان في بلس شنو كيساوي؟ غادي نيشان لا ماس، شتي علاش كنديرو ليه كيساوي زيرو باش نتهناو من هذا المقام هذا، كيبقى عندنا غير هذا الفوق اللي كيساوي زيرو. دونك غنديرو R2 باراليل زد سي شنو كتساوي؟ كتساوي هي R2 فوا زد سي ديفيزي بار R2 بلس زد سي. R2 فوا زد سي ايكال كوا R2 سور جي سي اوميغا ها زد سي بلس غنجمعو هادي مع هادي غيكون المقام واحد شنو هو جي سي اوميغا. تري بيان، دونك غتكون 1 بلس جي R2 سي اوميغا. متفقين؟ ديفيزي بار شنو؟ جي سي اوميغا. دونك شنو كتساوي هاد جي سي اوميغا ديفيزي بار جي سي اوميغا غتمشي مع جي سي اوميغا، حيت غتبقى R2 على جي سي اوميغا مضروبة في المقلوب ديال هذا اللي لتحت، غتمشي جي سي اوميغا مع جي سي اوميغا. دونك اش غتبقى عندنا R2 divisé par 1 plus G
R2 سي أوميغا. متفقين؟ نجيبو هذا يساوي صفر. في دونطري سيغ R1 بما أنه كيساوي صفر غندو هذا لداك الطرف غتكون موان في اس سيغ R2 باراليل زائد سي. شنو كتعطينا هي في دونطري سيغ R1 إيكالا موان في اس في المقلوب ديال هادي R2 باراليل زائد سي 1 بلس G R2 سي أوميغا سيغ R2. دابا غنديرو في سورتي سيغ في دونطري اللي هي كتساوي H2 G أوميغا. متفقين؟ اللي هي كتساوي شنو؟ كتساوي غندو هادي عند داك الطرف غتبقى عندي هي موان نجيبها هنا R2 غطلع الفوق هي ديفيزي بار R1 لي تو ديفيزي بار 1 بلس G R2 سي أوميغا. ها حنايا جبدناها كتكتب على الشكل شنو ك بلس 1 بلس G أوميغا على أوميغا صفر. دونك على الفورم ديال اش فلتر باس با. متفقين؟ دونك هي على الشكل فلتر باس با بحيث ك شنو كتساوي موان ار دو ديفيزي باغ ار 1 اوميغا زيرو شنو كتساوي ان ديفيزي باغ ار سي يعني واحد مقسومة على ار دو سي. Exemple 2. دونك هذه هي الشيمة ديالنا ار 1 ار 2 ار في دونطري واحد زي سي هنا موان هنا بليس هنا في سورتي. اول حاجه هي خاصنا نجبدو في موان عاد في بليس عاد من بعد نديرو في بليس يقال في موان باش نقدروا نجبدو في اس على في دونطري اللي هي فونكسيون دو ترانسفير. متفقين؟ دونك في موان راه باينه شنو كتساوي. في موان هي اللي كاينه هنا كما قلنا في لي تيوريم دو ديفيزي دو طونسيون. دونك هذه ما عندهاش طونسيون اول حاجه ما كاينش وهذه كاين يعني اش غادي نديرو هي في اس سور R2 بلس شنو بلس في الاخر شنو هو زيرو ما كاينش يعني لا ماس ديريكت زيرو على ار زيرو على عدد كيساوي زيرو. اذا ما نديروهاش يعني غتبقى واحد على ار 1 بلس واحد على ار 2 ولكن رد البال هنا راه كتبقى واحد على ار 1 بلس واحد على ار 2. علاش؟ لان بحال نقولوا هنايا بلس زيرو على ار بحال نقولوا بلس زيرو على ار 1. متفقين؟ ديال هادي زيرو على ار 1 بلس 1 سيغ ار 1 سيغ ار 2 كيهمناش واش طونسيون كاين ولا ما كاين. الا ما كانش كاين كيتحيد من الفوق ولا كاين لتحت ار ديالو ما كتحيدش. متفقين؟ مزيان. دونك في موان ايكال اكوا في اس سيغ ار 2 مضروبه نوحدو لهاد المقام نديرو المقلوب. دونك اش غيكون الفوق غتكون ار 1 بلس ار 2 لتحت غتكون هي ار 1 فوا ار 2 على ار 1 بلس ار 2 ار 2 افيك ار 2 مشات. دونك في موان تبقى في سورتي فوا ار 1 سور ار 1 بلس ار 2 نقدروا نعملو ب ار 1 تبقى في سورتي سور 1 بلس ار 2 سور ار 1. متفقين؟ دابا غادي ننتقلوا لفي بلس. في بلس كما تلاحظوا هذه الشيمه ديالو باش نقدروا نجبدوه غادي نرسمو صغير باش تفهموا مزيان. دونك غنشدو هذا الريزيستونس ار غادي نشدو هذا
كوندونساتور اللي هو زد سي افيك شنو كاين هنايا؟ كاين هنايا في دونطري. نفترض واحد التيار دايز فيهم اي تيار. دونك الا قلت لك شنو هي في دونطري، هذه غتكون مع غتكون معاكسه للتيار، هذه غدير لوا دوميل. متفقين؟ غتقول لي في دونطري كتساوي هي ار بلس زد سي لانهم على التوالي اون سيغي فوا اي. ولا قلت لك شنو هي هاد في هاد في بلس، هذه هي في بلس لان هي هذه هي في بلس. متفقين؟ هي في بلس عندنا يعني شاده غير الكوندونساتور. دونك في بلس غتقول لي في بلس هي زد سي فوا اي. مزيان. ولا قلت لك في موا في بلس ديفيزي باغ في دونطري دير ليهم القسمة باش نختازلو بإي. في بلس ديفيزي باغ في دونطري إيكال هاكا، غتبقى زد سي الفوق، ولتحت هنايا غتكون عندي ار بلس زد سي. غتختزل اي اللي كاينه الفوق مع اي اللي لتحت، وهنا تهنيت منها. غتبقى عندي شنو؟ غتبقى عندي في بلس إيكالا زد سي ار بلس زد سي فوا في دونطري. شنو كتساوي زد سي؟ كتساوي ان سور جي سي اوميغا. مزيان. عندنا زد سي ديفيزي باغ ار بلس زد سي. دونك زد سي راه هي كما قلنا ان سور جي سي اوميغا. اذا هذه هي في بلس. واخا دابا ار بلس زد سي، ار بلس زد سي شنو كتساوي؟ غادي نوحدو ليه المقام. غتكون شنو هي؟ غنضربو هادي في هاد، غتكون عندي شنو؟ غتكون عندي واحد بلس جي ار سي اوميغا ديفيزي با جي سي اوميغا. متفقين؟ مزيان. غادي وزيد سي عندي ندير زيد سي مقسوم على هادي باش نجبد في بلس. دونك في بلس ايكال اكوا؟ في بلس كتساوي زيد سي اللي هي ان سور جي سي اوميغا. نديرو فوا المقلوب ديال هادي اللي هنايا ار بلس زيد سي كامل. دونك غتبقى عندي جي سي اوميغا الفوق باش تختزل ليا، وهنا لتحت ان بلس جي ار سي اوميغا. اختزل هادي افيك هادي، شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي ان ديفيزي بار ان بلس جي سي اوميغا. من بعد ندير في بلس ايكالا في موان، ندير هاد المتساوية ونشوف شحال كتساوي. دونك في بلس هو هذا، ولكن خاصني واحد في دونطري هنايا، ها هي دونك غتكون عندي هي في دونطري سور ان بلس جي ار سي اوميغا ايكال كوا؟ كتساوي هاد اللي لقينا الفوق، هاي في اس سور ان بلس ار دو سور ار ان. من بعد نجبد من خلالها في سورتي سور في دونطري اللي هي بدورها كتساوي اش دو جي اوميغا. من بعد هذه هي فونكسيون ترانسفير. في اس سور في دونطري غتكون هي هذه كاملة ان بلس ار دو سور ار ان ديفيزي بار ان بلس جي ار سي اوميغا. متفقين؟ دونك حنا جبدناها على شكل شنو كتساوي، يعني على شكل ك ديفيزي بار ان بلس جي اوميغا على اوميغا زيرو، يعني فلتر باس با. باس با. متفقين؟ فلتر باس با، بحيث ك شنو كتساوي؟ ك كتساوي هي ان بلس ار دو سور ار ان و اوميغا زيرو إيكال كوا ان سور ار سي.